والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعجائب مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضدا إلا كشفته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا رب العالمين. ويا أرحم الراحمين، ويا أكرم الأكرمين، ويا أجود الأجودين، ويا غياث المستغيثين، ويا ذا الجلال والإكرام، ويا أحكم الحاكمين، ويا إله العالمين، ويا ستار العيوب، ويا غفار الذنوب، يا أحمد الخالقين، يا خير الرازقين، يا خير الناصرين، يا خير الفاتحين، يا ذا القوة المتين، يا حي يا قيوم، بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اجعل لي في عيني صغيرا وفي عين الناس كبيرا. اللهم اغفرنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، واعوذ بك من العجز والكسل، واعوذ بك من الجبن والبخل، واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين بجاه المرسلين صلى الله عليه وسلم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.